Bonjour à tous. Comme on avait déjà vu dans les vidéos précédentes, nous allons vu l'immunomédiation humorale. Nous allons parler des lymphocytes B, le rôle des lymphocytes B dans la production des anticorps, etc. Mais au cours de cette séance, Inch'Allah, nous allons voir l'immunomédiation cellulaire. Quand on parle de l'immunomédiation cellulaire, on distingue deux types de réponses. On parle de réponse immunitaire cellulaire auxiliaire et réponse immunitaire cellulaire cytotoxique. Donc, premièrement, on va voir la réponse immunitaire cellulaire auxiliaire, ou ce qu'on appelle helper. Donc, ils sont aussi appelés lymphocytes TCD4, intervient dans plusieurs niveaux de déroulement de la réponse immunitaire. Donc, ce type de lymphocytes TCD4, qu'est-ce qu'il fait? Il aide et coopère avec les lymphocytes B dans la réponse humorale. Il induit la prolifération et la différenciation des lymphocytes B en plasmocytes et il augmente l'affinité des anticorps. هاد النوع ديال لا ريبونس امونيتير اوكسيليير دائما فاش كنهضروا على هاد النوع كنهضروا على الليمفاويات تي سي دي 4 غادي تكونوا ديجا شفتوا الليمفاويات تي سي دي 4 والليمفاويات تي سي دي 8 دونك الليمفاويات تي سي دي 8 كتدخل في لا ريبونس امونيتير سيتوتوكسيك مي سو تيب دو ليمفوسيت تي سي دي 4 يتدخل في هاد لا ريبونس امونيتير اوكسيليير دونك غادي نشوفوا شنو كيدير هاد النوع ديال الليمفاويات. Il intervient dans plusieurs niveaux donc تساهم في عدة مستويات من الاستجابة المناعية. منها أول حاجة كتساعد وكتعاون مع الليمفاويات بي في الاستجابة الخلطية دونك كيف ما كتبان لكم في هاد لا فيغور هادي. عندنا عاوتاني كتحث على تحويل الليمفاويات بي الى خلايا البلازما اون بلازموسيت وايضا كتلعب واحد الدور او كتساهم في ارتفاع تركيز لي زونتيكور تركيز مضادات الاجسام فاش كيكون هنايا واحد التدخل ديال لونتيجين دونك شوفوا هاد لا فيغور هادي ادغوات كتبان لكم باللي LT4 ou bien LTCD8 شنو يعني فاش كدير هاد الاخر فاش كدير هاد المساعدات كاملين كديرهم عن طريق لاكتيفاسيون بار دي انترلوكين سطروا لي على هاد لاكتيفاسيون بار دي انترلوكين من نوع 2 دونك كاين انترلوكين 1 2 6 اكسيتيرا دونك اللي كيهمنا هنايا هاد النوع ديال الليمفاويات تي سي دي 4 كدير هاد الشيء كامل عن طريق الانترلوكينات من النوع 2 إذا غادي نحاولوا نتعرفوا على الدور ديال الانترلوكين دو تيب 2. L'interleukine 2 est sécrété par les lymphocytes T sécréteurs résultant de la différenciation des LTCD4. أول حاجة خاصكم تعرفوا على هذا الانترلوكين هو عبارة عن بروتيين تم إفرازه بواسطة الخلايا الليمفاوية T الإفرازية يعني اللي جات من LTCD4. Donc, donnant l'autorisation aux autres lymphocytes ayant reconnu le même antigène que lui de se diviser, de se proliférer. اللي كيهمنا ركزوا ليا مزيان هنا parmi les autres lymphocytes les lymphocytes B se différencieront en plasmocytes et en lymphocytes B mémoire ce qui déclenche la réponse immunitaire spécifique إذن من بين الخلايا الليمفاوية الأخرى هاد الخلايا الليمفاوية B تتحول إلى خلايا البلازما وإلى خلايا B ذاكرة مما يؤدي إلى الاستجابة المناعية النوعية دونك لحد الان شنو كنا شفنا قبيلات شفنا بلي انه ال TCD4 كتلعب واحد الدور في الاخر قلنا بلي il induise la prolifération la différenciation des LP en plasmocytes قلنا بلي تساهم في تحويل الليمفاويات B الى خلايا البلازما الى غير ذلك دونك ها شكون كيساهم في ذلك الانترلوكين حنا قلنا بلي الليمفاويات تي سي دي 4 كتساهم ولكن الانترلوكين الذي قامت هاد النوع ديال الليمفاويات تي بافرازه هو اللي كيساعد بانه يدير هاد لي كاركتيرستيك هاد المميزات دونك دوزيامون هادي اللي مسطره هادي ركزوا لي فيها elle est aussi utile pour la multiplication des lymphocytes TCD8 qui se différencieront ensuite en lymphocytes T cytotoxiques يعني هاد الانترلوكين مفيد لتكاثر الخلايا الليمفاويه LTCD8 اللي من بعد كتحول الى خلايا لمفاويه T سامه اذا عندنا هاد لا فيغور هادي اللي كتلخص لينا كلشي عندنا LTCD4 تقوم بتنشيط الليمفاويات B عن طريق لاكتيفاسيون دي انترلوكين دو تيب 2 عن طريق هاد تنشيط الانترلوكينات من نوع 2 هاد الليمفاويات B فاش كتنشط تتحول الى خلايا البلازما ثم تقوم بإنتاج مضادات الأجسام لي زونتيكور دونك كما كتعرفوا لي زونتيكور كيلعبوا واحد الدور في القضاء على هاد لي زونتيجين كوم باغ اكزومبل البكتيري شامبينيون اكسيتيرا دونك الدور الثاني
LTCD4 quand il active les interleukines de type 2 كتنشط بالدور ديالها الليمفاويات TCD8 ومن بعد هاد الليمفاويات TCD8 كتحول الى LTC او lymphocyte T cytotoxique ومن بعد هاد الليمفاويات T cytotoxique كتقضي على لا سيلول سيبل. دونك بعد ما نكونو كملنا مع لا ريبونس ايمونيتير اوكسيليير قلنا بلي هاد النوع ديال لا ريبونس ايمونيتير اوكسيليير كتدخل فيه LTCD4 لكن في هاد النوع ديال لا ريبونس ايمونيتير سيتوتوكسيك دائما ما كنشوفو لا بريزونس دي LTCD8. دونك شنو هما هاد لي LTCD8 est un lymphocyte qui est présente à sa surface des récepteurs pouvant se lier à des complexes formés par un peptide présenté par une molécule CMH de classe 1. هاد النوع ديال LTCD4 عبارة عن خلية لمفاوية على سطحها توجد عدة مستقبلات كترتبط بدي كومبلكس فورمي باغ ان بيبتيد. هاد لو كومبلكس فورمي باغ ان بيبتيد غادي نشوفوه من بعد ان شاء الله. شوفوا كيفاش كتعرف اللمفاويات TCD4 و TCD8 على لي زونتيجين. دونك هاد لو كومبلكس كيكون مقدم او بريزونتي باغ اون موليكول CMH de classe 1 كيكون مقدم عن طريق الجزيئة ديال CMH. سي كتعني كومبلكس، ام كتعني ماجور، اش كتعني هيستوكونتابيليتي دو كلاس 1. شوفوا معايا دائما LTCD4 كتواجد فيه كنشوفوا لا بريزونس ديال لا موليكول CMH دو كلاس 2 ولكن LTCD8 كتواجد لا بريزونس de la molécule CMH de classe 1. Donc, ce lymphocyte est capable d'éliminer une cellule cible comme les cellules infectées par des virus ou autres pathogènes intracellulaires et les cellules cancéreuses. هاد النوع ديال اللمفاويات كيكون قادر على القضاء على الخلايا المستهدفة بحال الخلايا المصابة عن طريق الفيروسات وعن طريق مسببات الأمراض إلى غير ذلك، وكتكون قادرة على القضاء على الخلايا السرطانية. Donc, comment l'antigène est présenté au lymphocyte TCD4 كيفاش الليمفاويات TCD4 كتعرف على المولد المضاد. Donc, premièrement, un récepteur non spécifique à la surface de la CPA détecte un antigène étranger. يعني واحد المستقبل غير محدد على سطح CPA هو السيلول بريزونتاتريس دو لونتيجين كيكتشف واحد المولد المضاد اجنبي. داك المولد المضاد يقدر يكون بكتيري، يقدر يكون فطريات الى غير ذلك. Deuxièmement, il se lie à l'antigène et l'inclut dans la vésicule intracellulaire dans la lysosome. دونك هاد CPA كترتبط بسميتو بالمولد المضاد بلونتيجين وكتدخلو في الحويصله اللي كتواجد داخل الخلايا ليزوزوم كيف ما كتعرفوا الدور ديالو il contient des enzymes digestives pour digérer des macromolécules. donc هذا تكونوا ديجا شفتو في لا بيولوجي سيلولار. Troisièmement, l'antigène est dégradé en peptide par des protéases. كيتحلل هاد لونتيجين هاد المولد المضاد الى بيبتيد بواسطه البروتياز. دونك كيتحول الى بيبتيد انتيجينيك. دونك بحال هذا اللي كتشوفوه باللون البرتقالي en orange ici. Quatrièmement, une molécule CMH2 de classe 2 lie au peptide et le transporte vers la surface. واحد الجزيئة ديال CMH classe 2 كترتبط بالبيبتيد وكتنقلو إلى السطح. غادي نشوفو دابا علاش كتنقلو إلى السطح. Le peptide antigénique est alors reconnu par le TCR du lymphocyte TCD4. donc يتم التعرف على البيبتيد المضاد من قبل TCR المتواجد يعني الذي يوجد في سطح اللمفاويات TCD4. هذا اللي كتشوفوه هنايا في هاد لا فيغور. En fait, TCR, c'est le récepteur des cellules T, هو المستقبل ديال خلايا T كيتواجد في سميتو في الليمفوسيت T4 و T8. دونك باش انه يعني يعرف le peptide antigénique. Donc nous allons vu comment l'antigène est présenté au lymphocyte TCD4 ولكن دابا غادي نشوفو comment l'antigène est présenté au lymphocyte TCD8. Premièrement, les protéines virales produites par les cellules infectées des antigènes tumoreux. أول حاجة خاصنا نعرفوه هو هاد البروتينات الفيروسية منين كتجينا من الخلايا المصابة و les antigènes الورمية. Deuxièmement, ils sont dégradés en peptides transportés dans le réticulum endoplasmique où ils se lient au CMH classe 1. كتحلل الى بيبتيد. هاد البروتينات الفيروسيه كتحلل الى بيبتيدات كتحول الى ما يسمى بالبيبتيد انتيجينيك. من بعد يتم نقلها الى الشبكه الاندوبلازميه حيث ترتبط بالاخر بجزيئات CMH كلاس 1 ياك.
ils vont être, troisièmement, ils vont être emportés vers la surface de la cellule où ils sont connus par les lymphocytes T cytotoxiques. صافي تنقلوا إلى سطح الخلية حيث تتعرف عليها هاد الليمفويت T السامة. إذا كتلاحظوا بأنه نفس لي زيتاب تقريبا، من غير أنه في LTCD4 كنهضروا على ما كنهضروش على لي سيلول كونسيروز وكيكون عندهم جزيئات CMH كلاس 2 عكس هاد LT cytotoxique كيكون عندهم CMH كلاس 1 وكنهضروا هنايا على لي سيلول كونسيروز. Finalement, cette reconnaissance aboutit à l'activation des LT qui vont agir pour la liste des cellules cibles. هاد التعرف ما بين البيبتيد انتيجينيك مع LT سيتوتوكسيك يؤدي الى تنشيط الليمفاويات T من بعد يعني باش انها تلعب واحد الدور في تحليل الخلايا المستهدفه.